أهلا وسهلا. اليوم حضرت معكم اللحم الغنمي محمرة في طنجرة الضغط. كتجي يا سلام، تتكون رطبة وطيبة كي الزبدة. كنتمنى هاد الوصفة تعجبكم وما تنساوش الدعم ديالي بالاشتراك وباللايك. وندوزو لطريقة التحضير. هنا عندي كمية ديال اللحم ديال الغنمي، طراف اللي كيعجبوكم في الغنمي، انما هي كيخصها تكون اللحمة ميدمة اللي فيها شحمة شوية. كنضيف لها بصلة صغيرة مقطعة رقيقة، 3 ديال الفصوص ديال الثوم مقطعين رقاق ولا معصورين. بالنسبة للعطرية كنضيفو هنايا القزبور يابس، معلقة صغيرة. هنايا ضفت معلقة صغيرة ديال القزبور يابس حبوب، هو اللي كان عندي متوفر، ولكن بطبيعة الحال ممكن تستعملي القزبور يابس مطحون. وكنضيفو الملح على حسب الذوق، وكنضيفو ملعقة صغيرة ديال الكمون، ونصف ملعقة صغيرة ديال الفلفل الأسود. هذه هي العطرية اللي كنستعملو في اللحم محمرة، باش ما كيجيوش توابل كتيرة، باش ما تغلبش على الطعم ديال اللحم محمر. من بعد عندنا كنضيفو هنايا واحد 4 المعالق كبار ديال زيت زيتون او زيت المائدة اللي متوفر عندكم. انا هنا استعملت زيت زيتون. ما كنزيد هنا راه ما كنزيد لا ماء لا والو في الطنجرة تاع الضغط، كما هي كنسد عليها من مورا ما زدت فيها هاد التوابل كلها والزيت. كنسد عليها وكنديرها على نار مهيله حتى تطيب على راحتها، تستغرق تقريبا شي ساعه ونص ولا ساعه و20 دقيقه. هنايا خلطت المكونات كاملين وسديت عليها. يعني سهله، وصفه سهله، وان شاء الله راه غادي تعجبكم. في الوقت اللي غتكون اللحم كطيب غادي ندوز هنايا باش نصاوب واحد السلطه اللي غادي نرافق بها هاد الاكله. هنا كيف لاحظتوا في هاد التبصيل حطيت هنايا غير الخس. سلقت انا البطاطا الحلوه، وسلقت البطاطا العاديه والجلبانه واللوبيا الخضراء، سلقتهم كاملين ودرت معاهم شويه تاع الملح، شويه زيت زيتون. واللي بغى يضيف مايونيز حتى هي راه زدت انا غير شويه معلقه صغيره. وسلقت الروز حتى هو الروز بسمتي هنا اللي زدت معاه غير زيت زيتون، شويه تاع الملح وشويه الابزار يعني الفلفل الاسود. وهذه اللحم ديالنا منين تحمرات طفيت عليها هنايا، وقفات على الزيت ديالها ما بقاتش فيها الماء. كتجي رطبه وكي الزبده، طيبه كي الزبده. استغرقت ليا بالضبط ساعه و20 دقيقه في الطياب على نار مهيله في طنجره الضغط. هنا في الصحن ديالنا اللي حضرت فيه السلطه، نرافق تنحط اللحم، طرف ديال اللحم. ممكن تزيدوا شويه من هذاك المرق ولا شويه من هذيك الزيت اللي كتكون معاه. انا هنا ما ضفتهاش، ولكن ممكن تضيفوها حتى هي كتزيد تتزيد لذة في الاكل. الصراحه كانت اكله رائعه وكنتمنى انها تعجبكم، وانا متاكده غادي تعجبكم. غير حاولوا تصوبوها. ممكن ترافقوها باي حاجه اخرى من غير هادشي اللي درت انا. ممكن ديروها بالبطاطس مقليه، ترافقوها بسلطه ديال الدنجال والفلفله وطماطم حتى هي كتجي زوينه بحال زعلوك. المهم مسائل هكا اللي ممكن ترافقوا بها. وهنايا كندوق معكم واحد الطريف طايب وزوين وبالصحه والراحه.